السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معي أخواتي من جديد على قناة مطبخ أم رؤى. نتمنى إن شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في أحسن الأحوال وفي أتم الصحة والعافية بإذن الله. غادي نقدم معكم اليوم إن شاء الله هاد الوصفة ديال البخيضات ديال الدجاج. كيجيو ساهلين، كيجيو لذاذين وبساطين، والأهم أنهم كيتوجدوا بسرعة. مع هذا رمضان كنبغيو الوصفات اللي تكون لذيذة وفي نفس الوقت تكون سريعة واقتصادية. وهاد الوصفة كينطبق عليها كاع هاد الكلام اللي قلت. المهم ان شاء الله غادي تجربوها وغادي تردوا عليا ان شاء الله في التعاليق. نتمنى البنات تتبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخير باش تعرفوا على مراحل والطريقة والمقادير ديال هاد الوصفة هذه، وان شاء الله تنجح معكم وتبارطاجيو مع الاهل والاحباب والاصدقاء وديروا لايك للفيديو واشتراك اللي ما دارش الاشتراك للقناه ديالي اشترك. مرحبا والف مرحبا. نمشيو على بركه الله للمقادير ديال هاد الوصفه هذه. عندي هنا فخيضات ديال الدجاج، عندي القزبر ومعدنوس مقطعين رقاق، وعندي واحد جوج دروس ديال الثومه. في التوابل عندي معلقه ديال التحميره، معلقه ديال سكينجبير، معلقه ديال الكمون، وعندي معلقه ديال الكركم او الزعفران او الخرقوم البلدي، وعندي الخل. الا ما متوفرش يعني ديروا الحامض، الا ما كانش عندكم الحامض ديروا الخل. انا هنا درت الخل. هنا درت كيف شفتوا معايا تقريبا جوج معالق كبار ديال الخل وشويه الزيت العاديه. خديت واحد البول ودرت فيه الخل ديالي، القزبر ومعدنوس والثومه. كيف قلت لكم الفخيضات كديروا على حسب افراد العائله ديالكم. صافي كندير التوابل كيف قلت لكم، الخرقوم، عرق والكمون، شويه الكمون، شويه التحميره، الابزار وسكينجبير والخل. الدور ديال الخل والحامض هنا كيفتت داك الفخيضات او الدجاج ديالنا، دغيا كيطيبوا لينا وكيخلي داك اللحيمه كتجي فتيه. هنا ديروا الهريسه، اللي كيبغي الحار يدير شويه الهريسه. انا ولادي ما كيبغيوش الحار فما درتهاش. صافي خديت خلطت هاد التوابل، زدت عليهم واحد تقريبا واحد نص كاس ديال الماء باش نخلط هاد الشرموله ديالي. صافي كنحيد منها واحد جوج معالق وكنبدا نرقد في هاد الفخيضات ديالي. هنا الفخيضات كل ما رقدتوهم كل ما كان احسن. يعني من الاحسن انكم ترقدوهم هكا. الا كنتو غديروهم للفطور رقدوهم في الصباح، والا كنتو غديروهم هكا للسحور رقدوهم هكا حتى المغرب ولا مورا العشاء. المهم كل ما رقدتو هاد الفخيضات كل ما كيجيو لذاذ وكيجيو زوينين وفتيين. هنا انا غادي نرقدهم وغادي نخليهم واحد الساعه د المكانه، ما كانش عندي الوقت. صافي وغادي نطيبهم. صافي غنخليهم في هذا البول مرقدين واحد الساعه د المكانه، ومن بعد غادي نرجع معاكم. من بعد جبت هاد الطاوه اللي غادي ندخل الفران ديالي. خديت ديك جوج معالق ديال الشرموله اللي حيدت من الشرموله. غادي نرشها هكا وغادي نوزعها فوق البطاطا. خديت البطاطا دوائر، البطاطا كتبقى شحال ما بغيتو ديال البطاطا ديرو. درتها هكا، غسلتها ونقيتها وقطعتها على شكل دوائر هكا، ودرتها فرشتها في المول اللي غادي ندخل الفران. رشيتها دوك جوج معالق ديال الشرموله. صافي غادي نستف الفخيضات ديالي على هذا الشكل. كيف قلت لكم الفخيضات كيبقاو على حساب عدد الافراد الاسره ديالكم. يعني ممكن انكم تنقصوا، ممكن انكم تزيدوا كتر. فهاد الوصفه هذه صراحه كتجي للسحور للفطور هكا للغدا للعشاء. يعني في وصفه خفيفه وكتوجد بسرعه، يعني سريعه، اقتصاديه الصراحه. كتجي زوينه ولينا كنقلبوا على
حويجات اللي كيتوجدوا بسرعة وفي نفس الوقت كيكونوا لذاذ وزوينين. هنا خديت هنا واحد شوية ديال الفلفلة، خديت غير نص فلفلة حمراء ونص فلفلة خضراء. انا كيبقى على حسب يعني درتهم انا على حسب التزيين. بغيتو تخليوه هكاك ما ديروا لا فلفله لا حتى شي حاجه، تكتفيو غير هكا بالفخيضات والبطيطه صافي. والا كان عندكم هكا هذيك مطيشه سوريز كديروا هكا وحيدات من الفوق. الا بغيتو تزينوا صافي، ما الا ما بغيتوش ديروا كتكتفيو غير بهاد كيف قلت لكم غير البطاطا والفخيضات. راه تبارك الله الخير والبركه. صافي كنقاد هكا هاد الشرائح ديال الفلفله حمراء والفلفله خضراء. صراحه سيدنا رمضان كيبغي الوجبات اللذيذه والزوينه، فبنادم كيكون صايم كيبقى غير يطيب ويحط. سبحان الله العظيم، العين هي اللي كتاكل سبحان الله العظيم. صافي من بعد ما قديت هاد الفليفله ديالي اللي درت شرائح، صافي خديت ديك الشرموله اللي كتبقى ليا في البول وشللت الماء، يعني درت واحد نص كاس ديال الماء ودرتو خويتو هكا في الجناب. وغادي ندير واحد شويه ديال الزيت هكا من الفوق وغادي نغطيها. غادي نغطي ببابي كويسون من الفوق وغادي نديرها في الفران على درجه الحراره مرتفعه. يعني شعله الفران من الفوق ومن التحت حتى كيطيبوا. من بعد كنحيد ملي كنقرب هكا ملي كيبانوا ليا طابو صافي كنحيد عليهم هاد كاغيط يعني هاد بابي كويسون كنحيدو وكنخلي الفخيضات ديالي يتحمروا شويه وكن صافي وكنحيدهم. كيف قلت لكم الفران يكون عافيه يعني مرتفعه. صافي من بعد ما كنطيبوه كيوجد على هذا الشكل، كيجي رائع البنات، كيجي لذيذ وكيجي مدغمر. راه عنده ساعد المكانه ديال الطياب، كيطيب كيجي لذيذ، كيجيو دوك الفخيضات محمرين وكيجيو زوينين. ومره مره كنقلبوه الا نشف لينا من ديك المريقه ديالو كنزيدو هكا شويه د الماء هكا مره مره من الجنب ديال الطاوه صافي حتى كيطيب وكنقدموه بالصحه والراحه. نتمنى الوصفه ديال النهار اليوم تعجبكم، وكما العاده ما تنساوش تبارطاجيو مع الاهل والاحباب والاصدقاء وديروا لايك الفيديو. واللي ما مشتركش في القناه يدخل يشترك. مرحبا والف مرحبا. راه الحمد لله كاين فيها ما يتشاف وكاين فيها ما يفيد. مع السلامه الى فيديو قادم ان شاء الله ووصفه جديده على القناه. خليتكم على خير.